هاي بالانجليزي رضاع؟ بالانجليزي نعم. انا بعرف شوي بس ما بعرف كثير انجليزي. We are ابو اياد. شو حبيبي مهدي؟ كيفك خيا؟ حبيبي على راسي يا مهدي. بلكي اجيت لعندكم على اليونان، شو رايك؟ شو بدك تيجي تعمل يا صاحبي؟ ما راح يلائمك الجو، راح يأثر عليك الجو هون. عرفت كيف يا صاحبي؟ هون الجو، عرفت كيف؟ بدك تفوت بالمخدرات يا man. هون نوم ما بتعرف تنام غير لتاخذ منوم. انت يعني على هيك شيء هلا؟ هيك عايشين. هلا معك مصروف شيء؟ ما هي رحمة الله يا man.